هذا السلام عليكم. السلام عليكم. رانا وليدات الجزائر، شوف شحال عطيتنا الدولة تاع فرنسا، حنا ما ولاد فرنسا، ما زايدين هنا ما كبرنا. هادي نروح بها للطبيب باطل، نقلع ضرسي باطل، ندير opération باطل، سكانير باطل، l'IRM باطل. نرحموا غير هاد الشباب اللي راهم في البلاد، ديروا لهم carte de couvert médical، يروح يداوي باطل ويداوي ميته باطل ويداوي خوته باطل. والسلام عليكم ورحمة الله. فين جيت خويا مين؟ راني جاي من سانتيتيان. شحال من كيلومتر من باريس؟ شحال من كيلومتر؟ 650 كيلومتر على باريس. بارك الله فيك خويا، يعطيك الصحة، vraiment يعطيك الصحة. يا الشعب الجزائري، درنا شوية zéro تاع إليزي. درنا يا ابراهيم، درنا شوية zéro تاع إليزي، درنا شوية zéro تاع إليزي. ال zéro تاع إليزي يا الخوا. على بالكم شوالي، على بالكم شهيد هذا ال zéro تاع إليزي شيء معناتها ولا لا؟ ال zéro شوفوا هذا ال zéro تاع إليزي، اسمحوا لي. بالبولو هاي الشباب ما يشموش هنايا. شوفوا هاي الشباب بحالك الديور. اجل خاو اجل، هذا zéro تاع إليزي معناتها باللي الجزائر ما عندها والو بين الغاز الطبيعي من ولايات إليزي. اسبانيا، فرنسا وطاليان عندهم 100% من الغاز الطبيعي بين ولايات إليزي. تفضل سي ابراهيم. كاين بزاف حوايج حابين نهضرهم والله العظيم خاوتي، سمحوا لي. كي قال إليزي، قالوا إليزي باش يخرجوا الغاز الصخري، زعما باش يخرجوا البلاد من الازمة. يا اخي هكذا كيفاش بالبترول والذهب ما خرجتوهاش بالازمه، بالغاز الصخري تخرجها من الازمة؟ وعلى هذا ولد قدور كي قلت له dégage dégage dégage، لازم ي dégage سعيداني، بصح لازم يرد الدراهم، يردهم. وكيهضر السيد مقبل، هضر مليح على ال système تاع les soins، وجاو لهنا لفرنسا et tout ça. même الدراهم يا عجب يا ربي، système bancaire اللي كرياوه في الجزائر يا اخي، هما اللي كرياوه وما يديروش فيه confiance، يهربوا دراهمهم لهنا. ما تفهم والو. هاك تشوف. والحراقين جيت حراق، جيت هاك ندير، جيت حاشا قبيل على روحي. جزاك الله. والحمد لله يا ربي، الحمد لله. تكون فيها million d'euros هنا. انا.